انا يا جماعة عندي ربع ماك تشيكن، يعني كشخه، فبسال هو كلكم انتم كذي عيال ماك تشيكن ولا بس ربعي ولا في بعضكم؟ يعني مثلا عند اثنين من الربع ساكنين باليرموك، احنا نقعد دوانيه بالقرين، يبي يروحون الحب، يطلع يروح اليرموك بعدين يروح الحب. اقول له انت مجنون؟ ليش تسوي كذي؟ يعني ليش ما تطلع على الملك فهد سيده للحب؟ ما يدل والله، يقول ما ادل اي مكان بروح لازم اروح بيتنا. يعني بنطلع نروح السالمية، جسر المسيله تطلع البحر، لا، يروح اليرموك، يطلع الحب، ينزل على السالمية. والله العظيم مو بس هو، حتى عندي واحد بالسره نفس الشيء. طبعا اللي بالسره شنو؟ تو يدري، والله العظيم تو يدري انه حولي وراهم. يقول انا كل مده عبالي حولي بعيده. شلون بعيدة؟ شلون عايشين انتم؟ ما اي مكان يبي يروحون له لازم بيتهم يطلعون. يعني لو قطة بام الهيمان مو يضيع، يدق على 112 يطلب النجده. ما يدري، ما يدل هني، ما يدل صوبنا منطقة العاشرة، ما يدري شنو فيه اصلا. حتى لما يكلمني يقول عندكم شنو عندكم كابتن؟ انت بالديره. هو نفسه يسولف لك انا بفرنسا ادل اي ما شد انت ديرتك ما تدلها. يقعدون يسولفون معاك، والله انا بشوف بامريكا عندك ولاية فلانيه، اذا رحنا في مكان اسمه كذي اقول انت كابتن ما تدل بالكويت؟ الحمد لله والشكر. اي لا، يقول هني ما ادل، ما ادل الا يدل يعني بس لازم من بيتهم، لازم بيتهم، غير بيتهم يضيع. يعني لو تاخذ قرطبة تقول له خل نروح قرطبة يضيع وهو بقرطبه، لازم توديه بيتهم ويرجع قرطبة مرة ثانية. والله العظيم كل يوم نمشي نفس الطريق، كل يوم يسالني الاشارة هذه يسار، اقول له لا انت برقله انت، الاشارة اللي وراها اللي في دوار بينه. والله العظيم لدرجة اني اقول له خاف تستعبط انت، يعني مو من صدقك كل يوم ما تدل. يقول لي والله العظيم ما ادل. بنروح حولي، اكون انا وياه طالعين، يعني اقول اطلع الملك فهد سيده، يلا نوصل صوب حولي، اكون لاهي بالتليفون يطوف حولي هو، قسما بالله. اقول له ليش ما لفيت؟ ما قلت لي. ليش اقول لك؟ ليش تنطر اقول لك حولي؟ مكتوب حولي. لا ما قلت لي. كل يوم اطلع وياه اعصاب، انا قاعد مثل الرادار، 200 متر يمين، بعد المطبه الثالثة يسار، دوار فوق تحت، اول لفه يمين. زهقت. يسافر برا بشوارع تايلاند يدلها رايح راد، يمين يسار دواعيس كل شيء. تعال بالكويت ودوني بيتنا عدل، غير بيتنا اضيع. احنا بشويخ بنروح القرين دوانيه، يروح بيتهم اليرموك يروح الديوانيه، لازم لازم. استغرب يعني بعض الربع يدق علي شلون اروح مثلا صالة الافراح بالاندلس، شلون اروح مثلا المكان هذا، شلون تروح؟ مينون انت بدل الشكر. اكو حيضيع بديرته. عندي كذا واحد من رب ورب الكعبة من صجهم والله ما ادري دز location، احسه رقله اللي يقول اللي دز location. ليش يعني ديرتي location؟ انا اقول لي الشارع بس، رقم الشارع عيلك، ايش دعوه؟ وانا بالبيت اوصف لك من غير location. فما ادري هو كلكم انتم كذي ولا بس المين الربعي ولا؟ يا اخي المفروض الحياة بشهر 7 بس ليليه، والله يعني المفروض من اول، يعني اول 7 لنص 8، اقول اخر 8 كل الحياة ليليه. نفس كورونا تسوون حظر الساعة 5 يبطل حظر، نطلع 5 على الاقل تكون طاحت الشمس، وتخلون الوقت يعني ليه 2 ليه 3 الناس قاعدين. حر يا جماعة حر. انا واقف شوف مظلة ومبطل تكييف وقسما بالله متحر. شلون كل يوم نطلع نروح دوامات مراجعه، الشمس تحرقك كل يوم، قاعد تحس انك قاعد تختفي من ضربات الشمس. شنو تبصم كل يوم، تبصم يعني بتبصم كل يوم بهالحر.